أبويا كان معروف وسط الناس إنه راجل بسيط وعلى قد حاله، بس الحقيقة إن بخله كان حاجة صعب تتفهم، لدرجة إننا وإحنا عيال كنا حاسين إن وجودنا تقيل عليه. البيت دايما ناقص حاجة، مرة النور يقطع عشان مفيش فلوس نشحن الكهرباء، ومرة المصروف يتأخر، ومرة أمي تضطر تستلف من الجيران علشان تطبخ لنا حاجة ناكلها، وكل ما نكلمه أو نشتكي كان يعلي صوته ويكرر نفس الجملة: اللي في الإيد مش مكفي والدنيا نار. وهو نفسه كان لابس هدوم باهتة وشبشب متهالك ويمشي في الشارع كأنه محتاج صدقة. كبرنا وإحنا عايشين على أقل وأرخص حاجة، مفيش فسح ولا مصايف ولا لبس جديد، حتى الأكل الحلو كان بيجي بالعافية. وأمي كانت دايما تكتم وجعها وتقول لربنا يعوضنه فيكو، بس الحقيقة إنها كانت بتنهار كل يوم. كنا نذاكر على ضوء ضعيف، نلبس لبس بعض، ونستنى المناسبات علشان نفرح بحاجة جديدة. ومع كل ده أبويا عمره ما رضي يصرف زيادة، حتى لما صحته ساءت رفض يروح مستشفى كويسة وقال إن كله نصيب وإنه هيخف بدعانا. ويوم ما مات ما لقيناش في جيبه غير شوية فكة. بعد العزا وإحنا بنرتب ورقه علشان نشوف معاش أو أي حاجة تساعدنا، لقينا مستند بنك، حساب باسمه، رقم طويل. ولما شفنا الرقم اللي جوه الحساب اتجمدنا مكاننا، حوالي 7 مليون جنيه. الرقم كان صادم لدرجة إن أمي قعدت تبص في الورقة ومش قادرة تتكلم، دموعها نزلت بهدوء وقالت: يعني كنا عايشين محرومين وهو كان قادر يعيشنا مرتاحين. البيت كله سكت، لا حد فرح ولا حد عرف يزعل. إحساس تقيل من الغضب والخذلان. فضلنا نفتكر كل مرة احتاجنا فيها حاجة بسيطة واتقهلنا، كل مرة مرض فيها واحد فينا وما لقيناش علاج كويس، وكل مرة أمي استلفت علشان تعدي اليوم. والسؤال اللي فضل في دماغي هو ليه إنسان يعيش حياته كلها حارم نفسه واللي حواليه وهو قادر يعيش مرتاح؟ بس كل مرة بتكون الإجابة إنه كان عاوزنا نفتكره بعد موته بالخير وما ندعيش عليه، مع إنه كان حارمنا. الفلوس اتوزعت وكل واحد خد نصيبه، وعملنا جامع كبير كل واحد فينا شارك بجزء من نصيبه فيه، وسمينا الجامع باسمه، ولحد النهاردة الناس لسه بتفتكره.